طبعا راح نصعد بأسرع قطار بالسعودية من المدينة إلى جدة. شنو تفاعلاتك مع القطار؟ راح ترد تعبانين ونصعد بالقطار نرجع. طبعا هذا يوصلك للمطار، مختارينه بالمطار لأنه قريب على جدة، واكو واحد يوديك المكة. طلع 30 دقيقة، احنا حسبنا ساعتين من المدينة لجدة 30 دقيقة. والله تفاجئنا، يعني تقريبا طلعنا ب3 وصلنا بال3:30. تسلم. متحمس جدا، سعيد أول مرة أصعد بالقطار، رايحين لجدة إن شاء الله الساعة 3 وتاخذ الرحلة تقريبا ساعتين. طبعا سبيد شابان عندهم القطار مالتهم يوصل سرعته تقريبا 460، اما عندك القطار السعودي يوصل سرعته 300. طبعا صوت عالي، باين عليه قطار قديم والله، كله تراب. هذا احمد ولا تقدر. طبعا اسرع قطار بالشرق الاوسط 300، بس نشوف ال 300 جاي يمشي، اكثر شيء السياره تمشي 200، ما راح يمشي ب 300. ان شاء الله مغامره حلوه. طبعا احنا جينا بالسياره للمدينه، من جده للمدينه، وهسه راجعين من المدينه لجده بالقطار، لان القطار ياخذ ساعتين، اما السياره الباص والسياره تاخذ 4 ساعات 5 ساعات، فنختصر الطريق ونرجع بالقطار اسرع. فخليكم ويانا ان شاء الله نوصل بالسلامه. يعني مريح؟ وينه؟ ما بيها هاي، بس ماكو شاحنات لا بيها هاي يعني، بس شنو بس غالية والله. يعني تقريبا انا واحمد تقريبا 100 وشوي، تقريبا $70، 405 ريال سعودي، هي تقريبا 70 $. طبعا عندهم كافتيريا هنا بالقطار، قهوة ما قهوة تشتري قهوة. ايه موجود، ما شفته؟ موجود، لا قهوة ما قهوة. ما راح نغني. تقعد؟ لا ما راح نقول. صار بي هاي حط بيها الاكل، بي هاي مال رجلين، بيها زبالة. والله لقينا مال شاحنات، طلع بيه شاحنات 50. يرجع اكو دقمة هنا، هاي الدقمة ترجع الكشن. نعم. وبي لايتات وبي الخريطة طبعا، يعني ما قاعد يرجع. شنو رايك بالسرعة احمد؟ سريع ساعة لا 100 300 بديت حسبة 300. طلع راسك من الجامعة. هسه نشوف ال 300 شلون. لا سريع، اشوف لك جولة. دخل تخطب. دخل ما اريد اطلع، كل شيء سريع. هم مطبات هواء. مرورا بمحطة مدينة الملك عبد الله الاقتصادية، متمنين لكم رحلة سعيدة. Dear guests, welcome on board this Haramain high-speed railway. This train will be heading towards King Abdulaziz International Airport Station, stopping at King Abdullah Economic City Station. We wish you a pleasant trip.
والله سريع، يعني بالسيارة أخذنا من رحنا تقريبا 4 ساعات دمرنا بالسيارة. أما بالقطار أخذنا تقريبا 30 دقيقة. فكانت خبرة اكسبيرينس حلوة، تجربة حلوة كانت من داخل جدة مع قطار الحرمين.